كنيات هدى كان دول فلم وبشرى سوى ماتي للمسلمين مسلم مولي القرآن مسوى الله مسلم مولي أطلق ولقد نعلم على كنت قالون أنهم كن يمول يقولون إكافلكو إنما يعلمه بشر فتى مالك محمد كرندي محمد كان يكمل من فتى أما فا مولك كرندال على كمندي مولك كرندال لسان الذي نعومن يلحدون إليه إكميلا منك ولا مكجنك كلام منك كولي تكرندي أعجمي إكمل ومو فتى كيلا مولم أعجمي من يالونكو أنه بكور لك عرب كنفو كفاية عجم وهذا لسان عربي مبين من كتابه من قرآن نوتي عرب كان ولا مو من بكوير اللو ولياتنا موسى تترنوكو انت مو عرب ولتي كار كيلا صلى الله عليه وسلم اكو عرب كانوا كودان تنكما اكو القرآن مو عرب كان ولتي انت محمد مو عرب ولتي أرجان دي ولا كانوا عرب كانوا والقرآن يساكنوا نكمل العرب كانوا مو فوق العرب كانوا ينت ياكنوا نكمل العرب كانوا موي قرآن مو عرب كانوا دي الكافونو يكاموي ورينتا وكان لو كما ياكنوا على كما كانوا على كانوا مو عرب كانوا أرت الله دالو أجندي كانوا من ولا مو عرب كانوا كانوا بيفسد من تو فنا مو عرب كانوا هاكو كانوا بيفسد من تو ولا مو عرب كانوا أرجان دي ولا كانوا مو عرب كانوا قرآن مو عرب كانوا محمد صلى الله عليه وسلم عرب ولا الكلام عرب كمان من كان عرب كان كنز مويلا إتما علوم عرب كمان من دولات قرآن عربيا غير ذي عوج عرب قرآن مو عرب كمان جن كمان ترجي قلت لا عربيا لكن تعقلوا كودي ودو يبجت لولا أطلق إن الذين مؤمنوا لا يؤمنون من دنكنيا بآيات الله لا آي ولا لا يهديهم الله أطلق عليك أمانتا والكندلا من دنكنيا أطلق كاوكو الله أكامانتا والكندلا ولهم عذاب أليم ينكروا به من بدمين دمباك إنما يفتر الكذبة مولك فنيا بوشك على الله الذين لا يؤمنون من دنكنيا ولك فنيا بوك على الله من دنكنيا بآيات الله لا آي ولا وأولئك هم المكاذبون ولا فنيا فرنتي كلا نينكا صلى الله عليه وسلم عليه الصلاة والسلام كان المؤمن يزني قد يكون ذلك قيل المؤمن يسرق قال قد يكون ذلك قيل المؤمن يكذب قال لا كلا يا نين كادي إكايكو من المسلم كجنون أكو ها وسكنوا قد يكون ذلك وسكنوا إكايكو مسلم كسنيا ورقبا أكو ها أسكنوا إكايكو فمسلم كفنيا أكو لا مسلم كفنيا ورودم ما كان فنيا الجواب فين جنوا الجواب نقول في كوبي كودي بل فنيا فو والجواب جنوا فنيا فو مبه كارم مولول يو كيلا صلى الله عليه وسلم لا يزال الرجل يكذب ويكذب حتى يكتبوا إن الله كذابا موسك فنيافو أكفنيافو فودا سفي الكلاب فنيافو لا مونيندي تان هاني تو يما بك تو نيال كو ما زال الرجل يصدق موت بولا كتونيافو ويصدق كتونيافو حتى يكتبوا إن الله صديق فودا سفي الكلاب تونيافو لا ما و يا سفي فابندا كيف هو تابع كتونيا دما فنيام مت كلا يعني نيجا فموكا جينو كمسلمو أكوا وسكينو فمسلمو كسنيارو أكوا مسلمو أسكينو مسلمو كفنيا ولا مسلمو كفنيا هاني أبو كفنيا تونيا دو وقد قيل النجاة في الصدق كما أن الهلاك في الكذب يكو فورلا ديامولا ليكو كي سو بتونيا فورتو halako abefanya hapo ni yetu fanya hapo
altla ke karande banne fanya fa buka kana akondo fanya fula amange muslimu amange muslimu ko ike fanya fo ko ke iman ke hadiso mai ne fanya fo ya fa ya na mai te ka fa ka mu lolti ya tafi ko wulole mu han ne fa to ya fa aska wuliya حجاج بن يوسف مولا ماتي كونو على كوما فجانا كونو حجاج بن يوسف امير المؤمنين مكه وتمو اجابتا باك اكمول فا باك مول سنتانيا باك اي خطبو جامفتا مو كلي مولتا مول كونو كاي كو امير المؤمنين اكاي كو خطبو كودو في مول براتا ako nyimu nyamatol mol be ako fali ajibe ko nyimu nyamatol birin ay assalamu alaikum ako wala samana tanyi ngalo ala samanya ya samana akay fo nyala mat akay ndi akay ko akay di nyama mak fem manken tala ko arabul mol be amara ba faale barke ba to ya faale akay ndi nyama mak ndax to nyala foy mol le bara sira wala dan koy ko bokun mota na fula hajaj bunu yusuf ya mefa barke ba faale amo faale atonya la faale tonya kanan yo altalako man kafara billahi nimen kafiriyata altallama min ba'di imani liman yakola wanyan kala fi kafiriya ala man liman yakola mone wasabul illa man ukriha ha foni mo forcé ye bouté ye yangati koy kafiriya alama koy altalla ning kila ning aman diye son no way bal di mo kamala yafu kastige Ammar bun Yasir kila saibo kurungal kuma fo janna fu kurungo saban na fo le mate misil miyato bedi yamuta ani Yasir afama ani Sumayya yamuta ya fafa ya bafa ya te buute fo bi na fara ka fa ko iskur muhammadan bisu muhammad ning andeng kuma jawo fam ya fa foten akaf afoten akaf na fa ka buute fa ka fal bilaka rayi anin kumbona ta kilaka sallallahu alaihi wasallam atra aqam ibnu abd aqam la bum soko to kila biji abu kumbona kilaka ko sper mun kila aka yambute ba di monte ba yambute fu ala ne ngeti fo ngone yambute ni moy be fa yambute fa bi na fa yamba fa kila kaya ko on te kasi hanso bani mo ni o nyondo kel ni afo ya fo enne ani wala mo nyum kumande illa man ukriha fadi men forcé wa qalbuhu mutma'innu bil iman rasul do be tamari afari liman yalla kaka men fo asawon ala mo be ko wala yakule ka men imano wat ne ko fo man nyam men fala jindo te woto ay sango bigi ay stoko bigi ha yeforta illa man ukriha yemen forcé yemuro le kan ko kila ne wala ko ngade afo ani ni bo amandie ison de moko amandie bari ye forcé le te kuno laji julmete woto ولكن من شرح بالكفر صدر بني من سفرنتا كافر يالا فعليهم غضب من الله وزبوب ولا أطلع زبوب ولا الكم ولهم عذاب عظيم ينكر جوابه يوم القيامة ذلك أطلق من جدا بأنهم قوموا استحبوا الحياة الدنيا ويبنابلوا يولي السواندي يولي كانوا الآخرة كاتم من لا رسولا وأن الله قال لا يهدي القوم الكافرين وكم كان من كره كافرون كم كان من كره كافرون ابن عباس كو أكو نزلت هذه الآية في عمار رضي الله تعالى عنه إن آية جت عمار لك والله لما الدنيا لاما أن كفار قريش أخذوه قريش كافر الياموتا بابا ويه أنا أبانا فا ياسر وسمية ياسر من سمية
وصهيب عن صهيب الرومي وبلال عن بلال بن رباح وخباب عن خباب بن الأرت وسالما عن سالم فعذبوهم يا كتب ليرتدوا فايس مرتكب مسلم فأبى أبواه أبانا فأبرنت والكون ترتب مسلم مك فربطوا سمية سيدي بين بعيرين يكون يوم كم فلاتيما يوم كم يجوا تا أستا كموتو يدو أستا أسندور يدو أستا أسندور يوم كم فلا يدو بايته يكون جبال كلا وجيا أي ضربة يا بوتي يا فما فرم بوتي يا كموتي يا كموتي جلولا يجلوكا يرولو يا كموتي سابر يا دته يا سابا فافا يوكي أفهمال بلال فرن يولي كان يا بوتي أن صهيب الرومي أن خباب بن الأرض يولي كي بيلا فيالونكو منو منفع والبلوطة منو يفا والتاتلا كده يا عمار موتا يا بوتي كافاي جن كما جاوفو كيلاما ايافو الله اكبر بروا بني مسلمنا كان عمار مو لام فري مولتنو الله فتنو باغي امان سموتو يا لام فتو باغي كان ضعيف البدن فلم يقف لعذابهم اللي ينكتم يا لاكن عمار نوتانو فاطاهم بلسانه اي نمو ديلا برا سنو مو ديلا ane wol dire même fa aywa fo bara ma sondo modila kala sondo sondi ko Allah kila Muhammad sallallahu alaihi wasallam mol ko kila ko amma kafiriyata le akado ayenen en akoyla aman kafiriya ay même fa ama fa sawala ado atla ya batay wala ay ni sabab nuzulo ka wala sabab nuzulo menti wala mu ñon ko manut أولئك أتلاقوا أمور من بونياما كنا من في الجنة الذين طبع الله على قلوبهم أتلا ولا سلمونكم وسمعهم أن يمر لن تلولوا وأبصارهم أن يجير لن ياروا وأولئك هم الغافلون ولا مو في البنت ولتي ولا في البنت ولتي لا جرم سكا من ترى بتونيار أنهم في الآخرة كل الكلام سمو هم الخاسرون ولا مو من بونطا يتنيار نعوذ بالله ثم إن ربك وكل أباك يا ماري على ما أصلا كم تمن تكونين على ما أصلا كونين دي اللهم اجعلنا من أهل اليقظة والانتباه لا تجعلنا ممن اتخذ هواه إلهه هواه شرفنا بمقامات المكاشفين العارفين وأوصلنا إلى حقيقة اليقين ثم إن ربك الذين أطلقوا كل مول من يالونكو هاجروا بينتا قبل كيلانوما من بعد ما فتنوا إلى جربوا كولا إلى بوتوا كولا إلى فا كولا يديموا لنين ما وريموا لنربوا كيلانوما وصبروا صبرتا دينكرا فرنيا كمان مكتي صبرتا كلا مسؤول لنا فلو تيجي يبورتا إن ربك إماري من بعدها وكولا وكل بيكولا لغفور كفر الله با ما ترحم من ملابا إن بدا باتا يبدا بنتا ورتباك يبوتي يفا فوي بورتا قبل كلا نالا مولو كتا مدينة يلنا فل فلجي مسول فلجي يتاف يوم تأتي كل نفس أطلق لومن نيوني أبيبنا تجادل عن نفسها أو سونكلا فنا أبا فان سونكاندلا أو سونكلا كانيو سونكاندي وتوفى كل نفس ما عملت اسمع فندر كان يبقى كان لا يوم بارا وهم لا يظلمون هذه ما تتنيا لفنا كابري ayo jindi ko maka madina ko liye kilaki maka ko kan misil mol kan ka foy ko mo kilta sot la men atla silah ila di misil yamuda fani bay ta kilafe sallallahu alaihi wasallam wayat na mol men yalan ko mo lampri wala moyti ibe wulta bay ta kabu makka kata madina kata kilano sallallahu alaihi wasallam kaza dino warta wala fi kata kilano madina wala tatlako حسب الف لام ميم حسب الناس ان يتركوا ان يقولوا آمنا وهم لا يفتنون فمول يا ميراكو مبيت لجو نياما نديكو دوبولا مبيكو دوبولا مسلمي ابو كسو كان تنجي فالي كو دوبو كولي اقول من اب من لا ديكا بمول جي من بلا فري بمكه
ike buute fente bulu jama be je jama femba mu kafirol lelti iman na fitulle ke yankati kala musol busila ke yankankati ke doya bari borta kata kila no sallallahu alaihi wasallam atla ko musilmina mbe ko wala keji fo so na fo so man bori itulaji imela dino keno say ko be mabul iman la alal yenta bor mol bor de na fulo tuji de dimol tuji la musul tuji tata kila no nimbi mu mol kita nimbi mu no mol kita mol la limani am ko taw mol la limani am fi o tembo وضرب الله مثلا أطلع على مثال كت قرية ساتيلا كات آمنة أكيد ساتي من يارك بلا من يارك مطمئنة أبتم كندين بلا من يارك يأتيها رزقها على هديك ناكا من كل مكان كروبيلا فكفر نبنا كافر يا بأنعم الله أصلا نيمو الله فأذاق الله أصلا نبنا نندي لباس الجوع كونكو ستفعل ولا والخوف أن ينسلموا ما كانوا يصنعون فنصابوا لك من بارنا أهل القرية كانت في القرى الأولى أيلة لما ساعتوا ينتوت أيلة ساعتوا ينموس أيلة زفي يعفو النعم أبو ينبو أن مصر تيما كافو جيكو أيلة ينبو أن مصر تيما إجيب تيما ألي مسالو كسارا tamol ben yema bal ko no yebeten ko nala kafri man solo nemo mala menna atlay nendi konkola anin feto anin silam mene wasabu makam yasna'u tamam bar hani bi to lay newam be mbul tan janteng nin kafri la talama competente nyame atlambul ala be ngirabe la kudola alhamdulillah naman jarabi konkola asin jarabi nyofala ba'sukum bainakum asi ba so ken damal tam namma kan nyofa to nga so ala mangal dino tamandi nganji ko faring ngake alta lala dino tamandi ati banko kan newom banko ka tek muskeje kayro sabati bani mol kafri ambe jiko mbe banko nyin kambi nyofa ni ka nyo sunya ka nyo di mansala ka nyo doya banko nyin be nyamen tembi narta o nyama ngata fi jeni sagita nyar bubi na jab jawala bay حسبنا الله ونعم الوكيل الا ما لين داكو وتال نان جيكول فالي نان جيكول فالي نينكو ناتو خايرو كونو نان جيكول فالي ايمان نين ايو جا كامي فو ايو ني مي فو مون كال ماموي اكو وضرب الله مثلا اطلق من سالو كوش مثلا ني مونتي قريه ساتلم كاد امنه ساتلا من يرمبا ايمان سلام فنلا مطمئنه بتنكندين ساتي يمبه ديارين nemo bebe je mutma'inna son no be tankundi yati ha rizqa ila harje kan ne kan daworo akane kan fenfen ni barka silunje aske barka no mano tio fo be jat ken dia fo be ragadan ab sone yari ab yirwari min kulli makan fanno beera kodi bari fa kafar da anumillah kafriyata aslan nemo bi kafriyata modolo فذاق الله أصلا نبي نندي لباس الجوع كونكو تتفادولا أي كونكو بويكام والخوف أن يسلم ما كانوا يصنعون من يصابوا كمان بارنو ولا يصابوا وتنين منيمو من كونو بي تنكمو من باكونو من حرجة من كونو بي مو بفريرين مو منتن لنيامين ولم داجو كفاليموت bar banko yimbata ka nyamen bi mo faabe siyaring kamol nakari kamol nambara ab siyaring fanyabe fola mol te misil nyakala nyaba nin saw kan yani sangi danta nyato nimma atlama manta ben iskuje mimma nyinya ala ma len takaw ma banko ma khairu kala banko alma ngan daji ko faling ma ngan daji ko faling ولقد جاءهم رسول كلا يامون أتكلم منهم مما يفعلون فكذبوه يعفن يندي فأخذهم العذاب ينكتو يموتا وهم ظالمون يكتف أنتونيالات فكلوا الزمروكي مما رزقكم الله علي الهرجي من دولا
حلالا طيبا حلالا بديار بالسنياري حلالا طيبا حلالا من يالك بالسنياري هذا حلال اللي بيجابي بريا سنيا إلى حلال برا سنيا أجاتي أبي بقول كلام برا سنيا لمن جاكو بيجي نافلو بقول لمن جاكو بيجي أداربا أمن سنيا وحلالا طيبا والبتيات حلال من سنيات لنا فلو من ياجني إن ياكوي أبي بقول يسنو منك إتيسنا كلو أبي بقول ولا كوي إتيا فما صوتا سيارة ما نصوتا سيارة حلال من كادو بيتار ولا كدي حلال هذاتين يو بري أمن طيبا تني من جاكو بيجي السفاروك بتقول بفاري حلال ولا يا بوي يا سوتو بني ما حلال جاكو بنديجو على حقه ما ديجي طيبا نما أمن طيبا أو خبيثا ها ها يرو دوتو أني دوتو من جاكو دوتو من جاكو واشكروا نعمة الله أجلت الله نمو جاي إن كنتم إياه تعبدون ناتمكو شرط البات لبطلنا قال نمو جاي نمو من ديال gadi duro gadi no abe buliyawa inanta jako bala inanta sada bon la wotolde bar comme jako menti wala mu juro kayro di an kanyin gamana wala pune duro kati ka jako bodi duro men dinta yakati akoya kanyin ga wala jako da woto bar ne duro na ko so yawa o man jako so jako tiji banyar sada bon laje sada da bon laje ta da fulu bishara ha niya wafi jakati yede niya ko la nyokan ya wafi ya ko nyoka pasiara ay sango bang ibe jako bon ha niya do kundi ya wa ha niya ka salaro bon ha hannat ma ya kati do ya ko ma ya ma fa sango kamali bu ya balari mama bu jako bon أنت الله ألم ترى إلى الذين سورة إبراهيم كنوا بدلوا نعمة الله كفرا وحلوا قومهم دار البوار جهنم يصلونها وبئس القرار بدلوا نعمة الله كفرا بدلوا نعمة الله كفرا الله نمو يا فلن كافر يالا وحلوا قومهم يلموا الجن دار البوار هاي كسوكن يالا نمو عليه نمو دي مولا المو نمو تامن دي أنياما أسنو نياتون كولتي ali alla molle hala dun jahannama ali dun hala ko suwal kon mo min to jahannam la nyaton kolu silama be asi bondiji badi man sayede ay soja mulma amam feke men der me yebo kala hala ko bina a fole tolle la abna la bana mulbe ka wa halu qama dar al bawar jahannam yasawna fa bisal qarar almal dankaw wa halu qama dar al bawar yele mol jindi جهنم سوكر ولا محركو سوكر دار البوار أنا ما عليه ندمه أنت لاكو إنما حرم عليكم الميتة أنت لاكو أي من حرام يندالما ولا مجفوت الميتة من فاته الميتة أكلها وهي ما لم تلحقه الزكاة ولم فنتمي لكم روما لا كانوا كانت نعم كان يوت haram ta kado mo men fata apaye haram ta kado mo na man ganyawta anin kuntum men ka tide ka mol ka mo dale nunto mol ka mo to ka yela ka jeni ka nyinu ko ka de do nama harama likul almaytata wadama anin yelo men yalla ka futala tan valori yelo so ya so ka yelo susu ka adomo wala fu ka tabi ka do wala fu yemen ka de yelo كوتا كودو يسلموا له كودو ولحم الخنزير أن ينسيه سبو وما أهل لغير الله به أن ينفع أصلا تتنولا ينفع إما فعلت الله يانا فاجلا ولا ومن يندمنا هل مسلمون يبصير كافر الكونو يلا سبو فاجلا من يافا سبو من يافا جلا ولا ني بوجي كلا دم يمن ينادمنا من ينادمنا ini molbe firing
iman ke muslimati yala fengol men fa sewol to e men fa ila burol to ye dialla al kana do muslimol manyina do banko nyin kan janni be sirin kafirol men yalon ko ka jalamal batu ibe banko nyin kan do hanni man siya kristanol be jam ila kate fengol men ke karate yi wati me ke fela ila fetol to manyina do mala ana nani mbura manyina do mala de ya ke mun kam nabila isa la ala ya ko ka ke wala adun tan untol wodun tan na baake dengen tan na jama kono fo yalon ko muslimo wol nin kafir bu ka bo nyoto ko te ni mo sida ni o feto sida muslimo fon ka meke je itol bu ka wo ke je do mu ku jaw bal sa naman kira ma kana de bula feto funda ngoro ya domoro ya o benyare ما ف انه وتعامل اوتو كتاب حلو لكم هل الكتاب ولا دمر اداتا لنا من من كلا الى فيتول تو يا فيتول كاكولا كابوري نعم انتو وداتي ودا bari min fa ko tan من فا بويلا فنكو ولا فيتول لتي كان ولا يا فامنا كما سابو منتي يا فا نبي الله عيسى banina be sirin den alla be su kilin o halbe kabila kilin al sinyo la mati ay tabiro kala konton ay kuma ndi sa do mono aman sew tabe aman pen aman dolo keji isa ke yo man turra momen ko rito murta ghayra baghin iman ke jandalati iman taw wala adin iman ke nane serelati iman ke jawyalati alama fa inna allaha ghafurun lam kafar la ba rahimun ni'ma la ba ولا تقولوا الكنافو لمرسفوا ألسنتكم أنه كمن منكت الكذب فنيات هذا حلال ينداتا وهذا حرام يمحرامون يمحلال يمحرامون الكنافو يفتروا الله الكذب فاسفني على الله إن الذين يفترون على الله الكذب مرك فني على الله لا يفلحون والبكني بومومك متاع قليل ده مدن بي دنياتو ولهم عذاب أليم ينكتب بيمين على قديم تباك يكلا نينكا عليه الصلاة والسلام عن أكل ذي مخلب من الطيور وكل ذي ناب من السباع يعني نينكا ولا أكويكو الكنا دمو فنفنات مكو مخلب ولا بالا ولا كل ذي نابل ما هو يني ساليمو ساليمو كولو ساليمو بنيامين الكاني دومو كم ولو بنيامين كل ذي نابل كل ذي مخلبين فني موري ولا فرامبالتين الكانا ولدومو ولا مكم كرمول ني كم كولو ني وسيفالو الكاني دومو ساليمو سوتو يموري وسوتين امام بتيا كل ذي نابل وكل ذي مخلب امن ينا دومال handuru mo da wani handuru mon ka domal bara amن ينا دومال mon ينا دومال na balal ni sali o balal al makhlab ko balal wa kadim ko sinna bulo yo amman yana kala adumo kontale gom haram mum wol kontale dol bi jemen yalla koy konta fa yalon ko ila ko futata abna fa haram do mandi men kam ta kunku wulolu ani jiko no wulolu men ko be wulolu te suko no wulo kunku wulo ba jito wulo abe wulu belen new abe wulu belen new wulu new wala wulu new newul wala new ko nyamuta ani wulu ka mulun wulu new wala banto le mol ka do male man nyana do mala wul konta kon me yalon ko asujata haramol yo ama bukadia Khalid ibn Walid aw kila en fatandi wona fata suwo do moma anim baalo anim faro bukado mo muslimul bukado mo bare abi hanifata
ويا دندي ako abi hanifa ta ko kila dandiro kanu ka farol subo siwo tu yebari ako subo siwo dama abi hanifa la mazhaboto par hadith la motime ya ko alam puta bak suwo han ka bi molka do mal dunya ko france so ga do maji fabu so ga do maji wala muslimo da do mo fante سيدنا علي بن ابي طالب كرم الله وجهه ako lahmul baqar dawaun ako nin so subom borolti wala banuha shifaun ke ko faramu borolti wa samnuha dawaun akem faramu borolti wa qad sahha an akuni kumon be mutonyal asabat kilama kilani kumon wandi ako nin so subo daun kurama lamut lahmul baqar daun لحم البقر داء نزو سبوا كورا ولا مود ولا بنوها شفاء كيكو مبورولتي وكجار لولي وسمنوها دواء اكبر اكن فلا مبورولتي لا سبو اكو مكورا مود انتو نين سبو اكركرو ني ادم اكما بولو مامد نين سبو اكو ليار باك وعلى الذين اطلقوا مولما هادوا من يهوديات حرمنا عليهم نحرم من دلوكيما ما قصصنا عليك من دنتي كمحمدية من قبل كوماندو ما ظلمنا ما أطلق بري ميتونيا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون بري فون لكتيفا تونيا ثم إن ربك كل باي ماري الذين أمولي عملوا سوء من كجاو بارا بجهالة لمبليا كي كجاو بارا بري مالو ثم تابوا نادنا توبي من بعد ذلك كجاو بارا كلا واصلحوا يبارو تبندي اني ان ربك اماري على من بعدها وتوبوا كلا لغفور كفر لا بامو التلاتي رحيم نيملا با نيمو يكوكي امالو كون كوجا ولكي انا تنا لو كون كومن كامن بكيا اتوبي تاسلكا توبو متال بل هنيالو فرا من كوجا ولك اناتنا مري توبيتا اسلكا توبو متال bar même beti a tubodo wala min di kon tubita ngatu yele ranka be ka sey nganke wala ni mira ka kontan ye mira ka sewo kum ku jawati yo ika sey ngam yo na ika ko mun men sey ngam misil me kala fo nganta malle ka wol sata wol sato nyante malle ka du wol mukul te men ka mandi ale ifama walo iman nimsela yo wala إن إبراهيم أطلق إبراهيم نبي الله إبراهيم كان أمة أدم ما من تولتي الليمان يا سيد من تول بير الليمان يا الله من تول بير الليمان يا أن إبراهيم دم الليمان يا كان ينتو بمبوني ورولا قانتا لله كتابت لا كل نيوت حنيفا سلكرم بيلم في ولم يكن من المشركين أمانك فلان كفدون كيف سيدنا إبراهيم شاكرا لأنعمه أكن جاي لاتي أصلا نيم بالا إيمان ديال تباه وطلع سواندي وهداه آية كندفنا إلى صراط مستقيم كلا سلوك السلام بتلندي وآتيناه أطلعنا إبراهيم في الدنيا دنياته حسنة نينيالا وإنه أتي إبراهيم في الآخرة ألكي مسلمه لمن الصالحين أبو ونيمال لكم ثم أوحينا إليك أنك كلنا نوحي جنيد محمد باكر كم أن يتبع ملة إبراهيم نقول إبراهيم لسلو نمصر إبراهيم لسلو ونمصر حنيفة من كده سلكرو بيلان فيلا وما كان إبراهيم من كده من المشركين فلان كفدون كيتين ده الله أكبر إنما جعل السبت أصلك السبتو كده سبتو لومو بونيا أطلقوا ناكي الذين اختلفوا في مولتو من ياكو نيوالي لومولتو وإن ربك إماري لا يحكم بين مسكيريتيما يوم القيامة كما ما كانوا في يختلفون كنيوالي كل من يهود النصارى يهود أصلا سبتو دي والله يقولي يوالي في النصارى
nasal ko dimanche le mu lungoti tol ko sibito le mu lungoti ke ñowali ñin kunuto ika lungole ñini ale lumba men tombo ta ke lungol def samante wati ika lungole ñini ale ya filin dima yahudol ko sibito lam ko wala sibto wala mu tola lungoti rabato be ka ka wala mo wala hani le yiro ibuka kunti hani le yiro ibuka jibon buka fama fenko wala han fengi buka ko lumbala mo lungo bonya kam yawdo kristal ko hani ko dimanche le lungo nyin wala fan dimanche buka fengi dimanche ma hani en to saw di to men to fara dimanche buka do ko sibito buka ke dimanche buka ke Allah kila sallallahu alaihi wasallam ali atal bendi wo lumba fe wala mu jumole mun tollu lungo atla ni lum kendo men a warta lungol beeti a buñat lungol beeti ali a fili ndima ima lonno ni lol ko sibitole mo lol ko dimanche mo ndol sibitota di hawdolu kristano di dimanche ta muslimul atla koy ko jumalum Allahu ادعو الى ربك ادعو الى سبيل ربك كيلوكي كتي ماري لا سيلوكا محمد كيلوكي مول كلي كنا أطلع سلوك ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة نعم ولا حكمة ولا من نعم ولا كنا مول كمان كوي يالا كاكل مول نين إلى كواندول كونو كاكل مول نين إلى كواندول كونو نيكا مول نين وتات نمول يجيمانيا كم في مولي يحكمة تنديلا يسون نما فك بكي كسلوك تنديلا من مسلا كويوت كاكل مول نين إلى كواندول كونو والموعظة الحسنة أن كوني يا نيما كوني يا نيما ولا عليه من فوق يوفو كلا من فوق يوفو كلا بكا موانين أبكا موانين أكي هاكيلو ليلا ندرو كسلو تنديلا وجادلهم إن يسمى بالتي يسمى لا هي أحسن من ينياتا يسمى نيما كان لماريو لنين نيلا ماريو لنين فنبل ألوننا ورجمال على النين يتلفون على النين لا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدلا بغير علم وكان وكذا مولا على النيانة فلما على إن ربك ماري هو أعلم أتلونتا بمن ضل عن سبيله مولا من في تال السلامة هو أعلم بالمهتدات لمول فلن لمن يعرف إكاندر الله أتيدا وإن أعقبتم نيالي من تورا أردتم المعاقبة وإن أعقبتم أردتم المعاقبة على طريقة قول الطيب وإن أعقبتم نال بيان كتروكلا ولا مجورو كمو من تورا فعاقبوا الجورو اليان كتروكي بمثل ما أعقبتم به فمن دولا يا ليان كتمنا يمن يندوك الله قالوا ينكمو سبب نزوله منتي ولم منتكو غزوة أحد سيدنا حمزة ابن عبد المطلب قبل يالونكو كافر اليافا هند بنت عتبة أي وحشي بلا كاسافا وحشي مو حبش كولتي أكفايرو لك تامبولا أي لا يدمنا ولم ينتكو مبفوريان لا أكاد اقتله وأنت حر أفا نسيك فرط نسيك فرياندي وبكا مو ني كيلو كارفو حمزه دمارين حمزه دم كيلا كيك ندبالتي حمزه بن عبد المطلب هند بنت عتبه ولا ابو سفيان لا مسود كابرين بنت احد كيلو دوتا حمزه بمول مو كنت لا فاملا فتيا دم باكا جتا كيما بمول كونو نين كيو بكا مو ني نامانك حمزه دماتي هند بنت عتبه با نوما اني على مورو kabrin ye hamza je aya anyente fa so tambola aya bun tambola aya abun akoto afinta so to jam aboyta aya muta akula ilaha illallah yo birin aboyta ni wahshina tal wakunto hindu bintu atbanata alota ate musoni meya abula fala lota kunto ajelta akaya ko yawmun bi yawmin lunjomo lundol ka lundo jo godem fafa bato
itelem fafa akaya bari bi mbaransi gi so nyimi min wahshiya tambo saba bonda bala akaya ko afara akaya ko aso fara ay muruda aso fara ay so bondi amuta atin anyimi akole ba arab muso kafir kamida ak ñine ba tinna afafa ñinda malba adimina bondira bala wahshi anya lokoti anu kuntu ada kuntu atlo kuntu bin aywoke kelo sumayat wala menna kelo tengunta mol mem fata je mota woro wala mesiri wala kila ko moy ko ay man fandi ñede ma hamza je alhamza jibe ba hamza tara abe farin ya tare ñin mañal be kala ka so far ka so bonni ka nyalo ko ka da trol kundu ka atlo kundu ka da kundu ka no kundu kila nyaaje bota ako men yinge mo tawra wala mbol kelate mo tawra wala mbol kele ko nate metam silo kele mo tawra wala Allah subhanahu wa ta'ala man saka ko fil maswala mo akako وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين ما صبرك إلا بالله أكاني أدمان ترى لوك لدي ما ترى لوك فن يمن ترى من سبابا ينظر لوك يمكن لفعل ملك تبني ممكن يفعل كون نيمان صبر بل كوني صبرت فهم ولا يفعل ولئن صبرتم لهو خير للصابرين ني صبرت يماك ولا يفعل كي أكون صبرت عابولا نتاكل atakel dimina wat nyonya barkabri altla ndalo jindanga ayabul ma sabruka illa billah aka ni man sabarno yemen nyondo kala ifanya nyondo kay danjem barka tambu rek ban ko ni sabar yemo ke fam wala be ya aka sabar nga abul hamza bin abdul muttalib وكيو من يافا يكافا يكو وحشي نار توبيله هند بنت عتبة أفلان توبيتله أبو سفيان لمسو والبيت نتك مسلموت له واصبر ما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم كان سنو يمو ولا كود من فرا يمو تور ولا من فرا كان لكو كان سنو لا تكف ضيق ما يمكرون كانت ترى دتو كونو فنتو كمان دباري كما كافر كمان دبارو مكي كما أكان يسنو أكان يدو الله ما تقاو أطلق عن مول من يعني مول من يعرفه إسلام والذين محسنون أنا مول من كذا كوني ما كذا أطلق ولا المدة الله أكبر نكون جيبه صورة باتجاني temo bandak tak صدق الله العظيم ولا رسول النبي المصطفى الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين اللهم ارحمنا وارحم والدينا وارحم اجدادنا وارحم امهاتنا وارحم نساءنا وارحم اشياخنا وارحم كل من عصانا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.